اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. النهارده في الفيديو ده هنتكلم عن اسباب هجر العش للانثى او للعصفوره. ايه الاسباب اللي تخلي العصفوره بعد ما تبيض تسيب العش وما ترقدش على البيض وتهجره وتطلع بره؟ في اسباب كتير. في الفيديو ده هنتكلم عن اهم الاسباب وعلاجها، ازاي تخلي العصفوره بتاعتك ما تهجرش العش، او ليه العصفوره هجرت العش اصلا. يلا بينا نبدا. زي ما قلنا في المقدمة ان الفيديو ده هنتكلم عن اسباب هجر العش، ايه اللي يخلي العصفورة تسيب البيض بتاعها وما تكملش رقاد عليه وتهجر العش بتاعها وتسيب. اول سبب من الاسباب معانا هو عدم النظافة. ان انت تكون سايب القفص في حالة يعني ما بتنضفش خالص. لازم على الاقل كل يوم او يومين تنضف القفص. العش نفسه لازم تكون منضفه في وقت تجهيز العش للعصفوره، وهي بتجهز عشها بتكون انت منضفه وحاطط شويه نشاره خفيفه جدا، وبتهتم بنظافه القفص من وقت للتاني، لان عدم النظافه او قله النظافه بيسبب حشرات زي الفاش مثلا، والحشرات ديت بتضايق العصفوره جدا، ما بتقدرش ترقد على البيض، فبالتالي بتسيب العش وبتهجره. فده بيكون اول سبب موجود معانا، والسبب ده بيبقى شائع جدا خصوصا عند المبتدئين، او لو واحد جايب عصفورين زينه حاططهم بيكون مهمل في النظافه او ما عندوش خبره في النظافه، فبيتكون الحشرات ديت والفاش، وبالتالي العصفوره بتبقى قلقانه والفاش عامل لها ازعاج فبتسيب البيض وبتهجره. فدي اول نقطه معانا، يبقى نهتم بالنظافه. تاني نقطة موجودة معانا وهي برضو هتكون من نصيب المبتدئين، لأن المبتدئ بيكون فرحان أول ما بيلاقي العصفورة ابتدت تبيض، فبيبتدي يفتح العش بتاعه كتير. يعني إيه؟ تيجي قدام العش كده باضت لسه باضت، يقدر يفتح ويقفل، يفتح ويقفل، يفتح ويقفل. طبعا أنت كده بالطريقة ديت تفتح وتقفل تفتح وتقفل، كل شويه عايز تفتح العش تشوف البيض بيضت كام بيضه، راقده ولا لا، بتعمل ايه. كل اللي انت بتعمله ده انت ما بتعملش حاجه غير انك بتسبب ازعاج كبير جدا جدا للانثى. بتحس بقلق وبتحس ان العش ده كده مش في امان، وان لو في زغاليل طلعت هيكونوا مش في امان، لان في قلق بيحصل كل شويه فتح وقفل، فانت بتسبب لها رعب، فبالتالي بتقوم سايبه العش وبتهجره. عشان كده بننصح ان وقت ما يكون العصفوره بتجهز عش او بدات تبيض نبعد تماما عن فتح العش وقفله. ممكن تفتح مره واحده كاطمئنان ان انت بتشوف الحاله ايه والوضع ايه، بس اكتر من كده لا. فبتحاول توفر الهدوء للقفص بشكل عام، بلاش ازعاج، بلاش يكون القفص متحرك، تحرك من هنا شويه تحطه هنا شويه، لا، القفص يبقى في مكان ثابت عشان العصفوره تحس بالامان وتكمل العش بتاعها. فديت برضو نقطه مهمه جدا، الامان وتوفر الهدوء للعصفوره. النقطة الثالثة اللي معانا هي برضو هيكون غلط انت بتعمله بيسبب هجر العش للعصفورة او تكسير البيض، اللي انت بتقدم محفزات على التزاوج للذكر والانثى. يعني ايه؟ يعني انت عايز تدلع العصافير وعايز تغذيهم، فبتقوم حاطط مثلا جرجير، تحط فلفل، الحاجات ديت من الايه؟ المحفزات على التزاوج. فالذكر اول ما ياكل منها يشعر برغبه في التزاوج، فيخش عايز يتزاوج مع الانثى، هي راقده على البيض فتمنعه، فيقوم كسر البيض عشان تطلع. طبعا بالطريقه دي انت بوظت العش. يا اما هي كلت من المحفزات برضو فبتقوم هجره العش خالص، ورغبه منها في انشاء عش جديد وتزاوج جديد، وبتقوم سايبه البيض وهجراه. فبننصح بوقت ما يكون العصفوره راقده على البيض بنمنع اي محفزات، سواء انت بتقدمها عن طريق دواء بيطري في المسقى او عن طريق اكل طبيعي فيه محفزات. وتقدر تخش على النت وتبحث ايه الاكلات اللي فيها محفزات على التزاوج، هي زي الجرجير والفلفل والبرسيم، الحاجات دي كلها بتعتبر من المحفزات. فبننصح انت تبعد عنها وقت ما يكون العصفوره راقده على البيض عشان ما تهجرش العش. ده كان السبب الثالث معانا والحل بتاعه. السبب الرابع اللي معانا ان يكون العصفوره او الذكر او الانثى بيشوفوا جوارح، او بيشوفوا فئران، او بيشوفوا اي قوارض. المنظر ده بيرعبهم. العصفوره لو شافت فار او شافت جوارح بتترعب، والرعبه ديت بيخليها تهجر العش وتسيبه، لان هي اصلا ما تبقاش مطمنه للمكان وما بترضاش ترد عليه. فانت طبعا لو حاطط القفص دوت في بلكونه، فده بيبقى احتمال كبير اللي هي شافت حاجه من الجوارح او من القوارض،
فخافت فقلقت فسابت العش وبطلت ترقد عليه. فده برضو سبب مهم جدا لازم تاخد بالك منه وتحطه في الاعتبار. طيب ايه تاني ممكن نركز فيه او ممكن نفكر فيه يخلي العصفورة تهجر العش؟ هو ان يكون البيض اصلا كابس او فاضي. يعني ايه كابس؟ يعني الجنين مات جواه، وده بيبقى نتيجة من الرطوبة او قلة خبرة من الانثى في الرقاد، لسه اول عش ليها، او ممكن يكون البيض اصلا فاضي وقت التزاوج ما حصلش تلقيح كويس فالبيض طلع فاضي، فبالتالي العصفورة حست ان البيض فاضي فهجرته، مش هتكمل رقاد عليه. بالتالي انت في الوقت ده لازم تكشف على البيض وتشوف حالته ايه، علشان لو فاضي هترميه عشان العصفورة تخش في عش جديد، او لو كابس برضه هترميه وتبتدي تشوف ايه الرطوبة. هنحط حتة فحمة جوه العش، هنعالج الرطوبة ازاي اللي في المكان. فدي اهم الاسباب اللي بتخلي العصفوره تهجر العش وتسيب البيض بتاعها وما تكملش رقاد عليه. في نهايه الفيديو اتمنى تكون استفدت مني، يا ريت لو استفدت مني تعمل لايك للفيديو وتعمل اشتراك للقناه عشان تشوف كل فيديوهاتنا، عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.